السلام عليكم شباب، اليوم راح اخليكم تلعبون GTA San Andreas بس اونلاين، ما يحتاج اي شيء، حتى ما يحتاج انت تنزلها. اول شي لازم ندخل هنا وتكتب هنا، انا ما اعرف اقرا بس انت تبع وياي، اكتبها. انا اكتب موب ساموب. ساموب قرأت لكم اياها، انا اتهجى انجليزي مو شو اسمه. راح يطلع لكم برنامج هو هذا اللي صورته علامة ال S، تدخلون عليه. اكو هنا كانت اكو فشي، بعدين تدوس عليها يطلع لكم هذا البرنامج، يعني يصير عندكم بالجهاز. لا تمسحوهن، لا تمسحوهن، اي لا تمسحوهن. شو تسوون بعد؟ راح ترجعون تسوون التحميل الاول هنا، راح ترجع اكو تسوون التحميل الاول. يتاخر اذا نتكم قوي ما يتاخر، بس اذا نتكم ضعيف يتاخر. والتحميل الثاني نتك ضعيف قوي يتحمل بسرعه. وهيجي اذا صارت هيك علامه خضراء يعني ضبطت. شلون تريد تلعب؟ تدوس على هذه ام 3 خطوط، تدوس عليها وهيجي هذن المابا. تكتب اسمك هنا، بس ما يحتاج لان انا سويت server وانتو تقدرون تدخلون وياي. وال server بعدني ما حاط له رمز، وهسه راح احط له الرمز. الرمز هو هسه راح ادخل واحطه، بس تشوفون شنو هو الرمز. ترى هاي مرة ما حغير صوتي، هاي مرة ما حغير صوتي. آسف شباب انقطع عندي المايك، هسه رجعت فعلته. وهسه شو اسمه راح نسوي؟ انتظروا، انا هسه نت ضعيف، فانتظروا 10 دقائق 20 دقيقة ويدخلك. انت تتبع وياي، بس انت تتبعت، فانا راح ابوح الفيديو على مود اعرف شلون اصير شرطي، اشتغل شرطي. بس دقيقة خلينا نشوف موجودة هذه. فانا راح اروح المركز الشرطة، اروح المركز الشرطة بس دقيقة. كل شي مفعل، كل شي مفعل. اوكي، فهنا وصلنا لنهاية الفيديو. لا تنسون ال like والاشتراك وتفعيل الجرس حتى يوصلكم كل شي جديد، و bye bye.